ايه اللي ممكن يحصل لو ملك الشياطين خد فرصة تانية؟ القصة دي عن زيك مور اللي كان في حياته القديمة ملك للشياطين، وكان شرير جدا وعمل كل البلاوي لحد ما مجموعة من الابطال واجهته وكسبوه، وقبل ما البطل يخلص عليه عدد له كل الجرائم اللي عملها، وبعدها ضربه بالسيف ضربة مميتة. بس زيك كان محضر مفاجأة، حط حاجة سحرية على صدر البطل، وفجأة زيك صحي في سرير مش سرير، وسمع صوت عصافير بتغني. بص في المراية لقى نفسه رجع شاب تاني. وقتها شك ان المفتاح هو السبب في اللي حصل، واكتشف انه بقى جزء من عيله غنيه وبقى عنده خدم. لكن اول ما الخادم دخل عليه الاوضه من غير ما يخبط وكلمه بقله ادب، زيك اتعصب جدا وقال له هو مين الخادم ده عشان يكلمني كده؟ نده عليه وضربه بالقلم، ومش بس كده فضل يرفسه كانه بيفضي فيه غضبه. فجاه دخل عليه فارس بيقول ايه الهبل ده، والفارس كان بيتكلم باسلوب قليل الادب برضه. وزيك اتجنن وقال له هو ده كلامك مع سيدك؟ الفارس بكل برود هضربك زي ما ضربت الخدام. زيك ولع رمى عليه مفارش صغيره وخبطه بازازه ورد على دماغه. الفارس وقع من الضرب، وزيك رجع يضرب في الخادم تاني وقال له في دماغه انتوا ناسيين انا مين؟ انا ملك الشياطين، راجع رجع مكاني من تاني.